قوم روح على بيتك خالد، وإذا كان الحكي اللي عم يحكوه على أبوك صحيح ف حتى أنت مصدقة لك شكرية؟ روح على بيتك، بس يطلع أبوك شريف ارجع لعندي. أنت هيك بدك؟ إيه هيك بدي. معها حق يا بي، معها حق شكرية تقلعني من بيتهم، شنو اللي صار مانو قليل بنوم. أعوذ بالله من غضب الله، أعوذ بالله من غضب الله. الله بيشهد عليها ابني، الله بيشهد علي إني ما قربت عليها ولا لبستها بالحرام ولا بعرف شو صار معها. بنعرفك يا بي، بنعرفك وبنعرف شو معدنك، وبنعرف رياض الواطي شو بده منك. الله لا يوفقه كيف شرشحنا وبهدلنا بالحارة وخلى جوزي يقلعني من البيت. الله يبليه ويعمى عيونه على العملة. ليش هيك عم بيصير معنا يا بنتي؟ ليش؟ نطلع من طابوسة بنوقع بطابوسة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شو هالتهمة الباطلة اللي عم تتهميني إياها؟ شو هالتهمة الباطلة؟ لقول إنك عم تكذبي مشان الله. لك قولي مين اللي فات لعندك، قولي، قولي مين اللي فات لعندك وعمل هالعملة، قولي لجيبه لهون. والله مات، مات، والله مات. لك مين هو؟ لك مين هو مين؟ راتب ابن اخت العرفة. مين؟ راتب؟ ايه راتب، عرف كل شيء وصار يهددني انه بده يفتح قصة مقتل جوزي وبده ياخذك على حبل المشنقة يا خالتي. لك شو عرف؟ شو عرف؟ قال جوزي مدفون بقبر ابتهال، وعرف انه نحن اللي قاتلينه ودافنينه بدال. عرفتوا ليش هيك عملت؟ لك شلون عرف؟ مو بس هو اللي عرف، وشامية عرفت كمان. حتى شامية عرفت؟ ايه عرفت كل شيء، ومشان هيك انا غصبا عني بعت نص البيت لرياض. لك شو اللي عم بيصير معنا؟ شو اللي عم بيصير؟ شو اللي عم بيصير فينا يا بي؟ معناتها رقبتنا صارت بإيدها وما عاد فينا نفتح تمنا بكلمة واحدة. لك ورياض، رياض شو عرف؟ بس عرف انه انا حب. يعني ما عرف انه؟ لا ما بيعرف. ولك شامية شلون دريت بالقصة؟ شو بيعرفني؟ يمكن عرفان هلا او هي اللي عملتها. ما لا شامية ما عملتها، لأنه لما صهر راح كشف على القبر هي ترشته انه ما يفضحنا. بالحلقة بتاع كان نصبي إيش كان فارس بيعرف وساكت. شو وينه جوزك اختي؟ شو بيعرفني؟ فقت من النوم ما لقيته بخلقتي الحمد لله. راح يفتح دكانة عرفان يعني؟ ما بعرف يا اما بيكون راح لعند اولاده. بتعرفي بعدي بعدي يا خوفي يكون عم يعمل شيء من ورا ظهري وانا مالي دري يعني. هاتي خبز. ايوه اختي هذا جوزك ما عاد ينسكت عليه، ولا تقلي لي لا امه ولا اخته ولا اولاده. شو قصدك؟ شو قصدي؟ قصدي يا خوفي يكون هالزلمه مو مثل ما نحن شايفينه ويكون تحت السواهي دواهي. مشان هيك بتحطيه وبتفهمي منه كل شيء، ما بدنا نكون بشي نصير بشي. ماشي ماشي، خلينا ناكل اللقمه بقى.